السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شكون هو معايا؟ أرجو من الأخوات دير تعليقات. Bonjour غيان نعمان، bonjour. Alors c'est un live en direct pour confectionner des fleurs. يعني الأخوات اللي تكون intéressées، اليوم احنا نتعلموا كيفاش نخدموا السلة تاع يناير، بما انه يناير هو ابواب، فراح نشوفوا كيفاش نديروا سله بطريقة سهلة جدا باش نديروا فيها الحلوة تاع يناير. Si vous pouvez يعني m'écrire des commentaires باش نشوف est-ce que tout va bien. Merci bien, Ryan Naaman, merci, c'est très encourageant. Au fait, c'est mon premier live, alors Inch'Allah, tout va bien se passer. يعطيك الصحة. Merci pour votre commentaire. Bon, on va passer, on est quatre, alhamdoulilah, يعني البركة في القليل كما يقولوا. J'aimerais bien que c'est-à-dire le nombre يكون كبير شوية، comme ça هاد اللايف إن شاء الله. J'ai plein de vous. الله يبارك. يعطيك الصحة. Merci bien Ryan Naaman. Au fait, oui, mes vidéos. Oui, je sais. C'est faute de frappe. En fait, c'est une chaîne ça pour confectionner les fleurs, mais le but, c'est de faire des choses, يعني نسيو نخدمو des choses avec peu. يعني on va apprendre à recycler des choses ولا نخدمو avec les moyens de bord, comme on dit. الأخوات اللي ما تقدرش دير بزاف les dépenses, surtout en ce moment, c'est-à-dire la commercialisation ولا التسويق تاع هاد الأمور راهي شوية صعيبة. Alors, c'est pour ça que j'ai pensé à faire, c'est-à-dire ماشي uniquement confectionner des fleurs, بعد كاين الأخوات بزاف يقولوا لي واش نديروا بهاد les fleurs. Du coup, en même temps, je vais essayer de confectionner ولا de fabriquer des choses, les choses اللي يكونوا عندك في الدار، تشوفي هاد les fleurs لواش يصلحوا. Bon, الأخوات اللي حابة تمتهن هاد الحاجة وتعمل مشروع، إن شاء الله ربي يوفق كل وحدة. الأخوات اللي تحب تزين des choses، عندها العرس تاع بنتها ولا les fiançailles ولا، c'est-à-dire tout le monde pourra faire des choses بيديك نتيا. C'est très facile, c'est pas sorcier à faire، يعني بسيطة جدا. تقدري ديري الجهاز تاع بنتك ولا الجهاز تاع اختك ولا جهازك انتي personnellement. تحبي ديري un petit commerce ان شاء الله. Alors, on va confectionner des fleurs ونديرو en même temps des idées. Alors, je vais passer directement, باش ما نعطلكمش, on est quatre, alhamdoulilah. Alors, l'idée, c'est quoi? C'est de prendre un غربال كيما راكم تشاهدوا فيه هكذا. Surtout الغربال اللي يكون راح يتصدى ولا يعني ما ترميهش. Surtout, c'est-à-dire il garde le pourtour هذا, on aura besoin. ديري فيه هاد l'idée هذه تاع السليله pour faire الحلوه تاع يناير ان شاء الله، parce que on va fêter ça ان شاء الله باذن الله. Alors, ناخذوا الغربال تاعنا et puis un carton كما راكم تشاهدوا هكذا. Vous prenez un carton وديروا les dimensions تاع القاعده هكذا، c'est pour cacher le هاد السلك هذا تاع الغربال. On va le cacher. ونديروا وحده pour l'intérieur كيما راكي تشاهدي، c'est-à-dire هكا on va couper deux. نديروا وحده للداخل هكذا، c'est-à-dire pour bien cacher الغربال هذا، surtout كي يكون قديم. Alors, il n'y a pas mieux que بهذه الطريقة. واش نديرو؟ نبداو أولا نصنعو les accessoires تاعو، يعني اليد تاعو. إن شاء الله يكون l'éclairage مليح، il y a pas trop de lumière. Voilà. أنا مانيش نشوف les commentaires en ce moment. Maintenant, alors, attendez. Je vais essayer de هكذا. بالك l'éclairage ماهوش مليح. Ah bah c'est ça le live, c'est pour ça que j'évite de faire des lives parce que je suis pas trop douée. Activer le flash, voilà. Alors, on va voir les commentaires. انا راني نشوف فيك oui merci. هاكي غير انت يا ريان هادي نعمل، معليش البركة فيك. Dites-moi فقط برك est-ce que l'éclairage راهو مليح، c'est-à-dire pas trop de lumière. راكي تشوفي في l'article؟ Non, c'est bien, continuez. يعطيك الصحة، merci bien. Merci pour votre aide. C'est mon premier live. ما نسالكش هذا الخير. C'est-à-dire vous me soutenez. إن شاء الله, il va y avoir d'autres lives. إن شاء الله, يكونوا mieux que ça, إن شاء الله. Voilà. Alors, qu'est-ce qu'on va faire؟ On va habiller هاد le cercle هذا. On va l'habiller avec. On va parler un peu des tissus. هاد tissu هذا يقولوا الفوتون, je sais pas quoi, quelque chose comme ça. هكذا. واش l'avantage, c'est qu'il est extensible, voilà, il est très maniable وما يكلفكش بزاف. كيما هنا vous allez voir que, c'est-à-dire كي نحب نغلف هكذا ويكون عندي un petit morceau يقدر يساعدني في التغلاف parce que il est extensible. واش نديرو؟ نحكمو le silicone ونديروه في le pourtour. قلت لكم on va commencer نخدمو بال يعني نحو هاد les articles هادو، يعني القاعده، ونديرو، شوفوا، on va voir كيفاش نديرو la l'anse، يعني اليد تاع السلة هكذا، ونبداو نغلفو فيها هكذا هاد le carton، voilà، هكذا غير بالعقل حتى تكملي كامل le pourtour هذا. قلت لك l'avantage تاع هاد le tissu, c'est qu'il est extensible، تقدري تخدمي به facilement، voilà، هكذا. نديرو le silicone بالعقل parce qu'il a tendance à sécher rapidement. صافي، خدمي غير بالعقل برك، هكذا هكذا حتى نكملو نغلفو الكرطونه هادي هاد، c'est-à-dire avec des choses très simples, on va pas faire trop de dépenses. هكذا ان شاء الله ما تكونش la vidéo طويله. Il y a beaucoup qui n'aiment pas les vidéos اللي يكونوا طوال بزاف، mais لا غالب، هذه تاع تعليميه، du coup il faut prendre amplement le temps si on veut apprendre bien. Voilà، هكذا هكذا حتى نكملو. ما يهمكش هاد الزوائد parce que tout va se cacher. كيما كي تشاهدين تحصلوا على هاد الشكل. Du coup هذا اللي راح يكون القاعدة تاعنا هنايا هكذا bien propre. هكا كيفاش نواسو la l'anse؟ La l'anse, on prend un carton تاني aussi كيما راكي تشاهدي هكذا، ونقيسو شحال، c'est-à-dire الطول تاعها اللي كي حابه، كيما راكي تشاهدي هكذا. Et c'est avec ça qu'on va faire une l'anse هكذا. Alors كي تكوبي هكذا هاد l'élément هذا qui va être la l'anse تاع هاد السله، واش ديري؟ Il faut casser، لازم تكسري الكرتون parce que il est rigide. Il faut faire ça. Alors il faut faire comme ça باش il sera plus maniable، يعني يكون هكذا. Du coup نتحصلوا على هاد. واش نديرو؟ On va le coller هنايا هكذا بهاد الطريقة هكذا، نديرو هنا ونزيدو l'autre partie هكذا المقابلة باش نتحصلوا على une l'anse غير مكلفه، ما تكلفك والو، juste un carton. سما تعودي تجري مور les supérettes, tout ça، باش يعطوك les cartons كيما ندير انايا هكذا. نتحصلوا على هاد la petite corbeille هكذا كيما كي تشاهدي دوكا comme ça. Alors واش نديرو دوكا؟ ناخدو le ruban هذا numéro 5، العرض تاعو، ون on va couvrir هاد la l'anse. ولا تحبي تكوفريها avant، يعني قبل ما تلصقيها في الغربال، ça serait mieux encore. انا c'est-à-dire pour aller vite ou parfois قلت لك le live, il faut s'attendre à des نستناو خرجات. Alors on va faire ça هكذا ونبداو نلفو فيها هكذا بهذه الطريقة هكذا حتى نكملو كامل la l'anse هادي هكذا هكذا. Ça va être très joli. وقلت لكم. Ça prend pas beaucoup de temps à faire. Vous pouvez faire deux ولا trois. وحده ديري فيها les fruits في يناير، وحده ديري فيها les bonbons هذوك اللي نديروهم للدراري pour les enfants et tout ça. تحبي même ديري لهم le tissu تاع القبايل هذاك تاع الفوطه et tout ça. Ça va être super bien aussi, comme le باش تقعدي في le thème تاع يناير et tout ça. ديري بالقماش هذاك تاع les Kabyles تخرج لك aussi une très belle corbeille. هكذا حتى نكملو كامل la lance. Voilà، انا حنقطع هنايا باش c'est-à-dire je serai plus rapide. هكذا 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 حتى نكملو. On couvre la lance باش ما تبناش بلي on l'a fait avec du carton. هكذا هكذا et on colle. هكذا نتحصلوا على هاد la lance هكذا. Bon, le ruban, il faut toujours brûler، لازم تحرقي باش ما se filoche pas هكذا، وتكون عندك une belle finition. Bon, qu'est-ce qu'on va faire maintenant? واش نديرو؟ تحبي تكون la corbeille تاعك elle est bien كيفاش يقولوا تتشبه للطبق. ها تاخدي la mousse هكذا هادي، واش ديري لها؟ تلبسي، c'est-à-dire on va cacher carrément بلي c'est un غربال، هذا un tamis. Voilà، راني مخلطتها عربيه بالفرنسي المهم تلحقكم l'idée. وكاين متتبعين، يعني راني الحمد لله يعني شويه راني universelle، يعني عالميه. ان شاء الله نلحق. Du coup نخلبطها باش tout le monde va comprendre à quoi je veux en venir، يعني لواش راني حابه نوصل. واش نديرو؟ نغلفو هاد الغربال دوك تشوفي، يعني même comme ça c'est très joli, ça va donner un bon aspect. دوك تشوفي ويجيك كي طبق صغير comme un طبق تاع الحنه هكذا. Et puis pour الاخوات اللي حابه تخدم طبق تاع الحنه، c'est le même principe. ها تقدري ديريه بالباسينه تاع بلاستيك، elle coûte pas cher, elle est à 290 دينار ولا 28000، elle coûte pas. Et puis كي تغلفيها ما يهمش لا كانت osier ولا، les gens ils vont pas s'intéresser à واش c'est quoi comme matière. المهم c'est la décoration, surtout كي يكونوا الورود ils sont bien faits et tout. Alors هكذا نتحصلوا على هاد النتيجه. Alors هاد le surplus, il faut l'enlever، لازم يكون à ras هكذا. وكي تشوفي بلي نخدم avec des chutes برك، c'est-à-dire هادو تاع la mousse et tout. هادي je crois la mousse elle est à 2 centimètres، الاخر تاعها يعني 2 centimètres، elle convient parfaitement، تليق لهاد النوع تاع الخدمه، يعني تعطيك un très bon résultat. ما تكونش خشينه بزاف وما تكونش رقيقه اللي ما درتي والو. خدي تاع 2 centimètres, elle est bien. En plus, c'est une grande feuille, toi c'est je crois 62 000، 62000، تخدم لك 3 بوقه كبار ويقعدوا لك des chutes، وهذوك les chutes هما اللي ديري بهم هادشي هكذا. Alors qu'est-ce qu'on va faire maintenant? نلبسو هاد la corbeille. شوفي déjà on commence à avoir un aspect. نلبسو هاد الغربال هذا. تاخدي كيفاش تاخدي la hauteur تاع بالقماش، تاخدي la longueur تاعو تفصلي بالطول، وتاخدي la longueur تاع الغربال. كيفاش نديرو؟ تحكمي الغربال تاعك هكذا وديري هنا هكذا وتروحي هكذا، c'est-à-dire on prend la longueur تاعو وتقطعي، تحصلي على هاد la bandelette هادي كيما راكي تشاهدي هكذا. وكيفاش نبداو؟ نبداو منا toujours، نبداو من اليدين هادو. انا je suis pas en train de voir les commentaires maintenant، استني نشوف شويه باش نعرف واش راكو تحكيو. Chat en direct. ايه شحال وانا نتبع les vidéos. Oui, les vidéos هادو يعني قناة راهي بدات شويه، ça va شويه، بداو يتحلبوا لها شويه. Alors. غير خلطيها، راني فاهمه المعلومة تاعك، هيا très bien، الحمد لله. L'essentiel c'est que l'idée ولا الاخر arrive à vous، ولا المعلومة يعني تلحق للاخوات. ولازم نراعيو كامل اللغات ولازم نراعيو كامل الاعمار ونراعيو، c'est bon parce qu'on a ouvert une chaîne، alors لازم نكونوا مسؤولين عليها ونحاولوا نقدموا le meilleur، voilà. Alors نواسي هكذا بهذه الطريقه. شوفوا الخدمة تكون نقية وتكون très simple à faire. واش ندير؟ قلت لك il a tendance، هاد القماش il est extensible، صافي نقدر نتحكم فيه كيما نحب. نلصقو هنايا هكذا، نديرو le silicone ونحبط غير بالعقل هكذا ونبدا نجبد، يعني باش pour bien couvrir le. تحبي تبداي من برا وتروحي للداخل، تحبي من الداخل وتروحي لبرا، mais انا ننصحك تبداي من برا احسن، parce que الداخل ساهل، دوك تفهمي وعلاش ساهل mieux que l'extérieur. Alors شوفي هنايا لازم تراعي باللي تخلي تحاولي تهبطي اسمو القماش تاعك حتى الاسفل باش تكون un travail fini، يعني ça va donner une très bonne finition. هكذا هكذا ونروحو غير بالعقل حتى نكملو كامل التغليف تاع. ها نديرو هكا السيليكون ونروحو بالعقل، faut travailler doucement باش نديرو une très belle finition، parce que الخدمة هذه تاع la décoration ما تحبش العفن، تحب حاجة نقيه، تحب الفن ماشي العفن. Voilà، نديرو هكذا، ان شاء الله تكون واضحه، راني مانيش مطلعه بزاف. هكذا ونبداو نلبسو فيه غير بالعقل حتى نكملو كامل. هكذا شوية واعرة الحالة mais il faut aller doucement. سي نحبط شويه، راكو تشوفوا بلي بدات تبان النتيجة شويه. قلت لك نديرو هنايا، شوفي الغربال il a tendance، دوك نبدا نطلع ونحبط حتى هكذا. راني نخدم مع هاد le pourtour تاعو هكذا. Voilà، faut faire ça وتروحي بالعقل. ها تاخدي هاد الحافة هادي وتحاولي تحطيها هنايا، ودوك تشوفوا كيفاش راح نديرو la finition تاعها. C'est très facile، surtout كي تبداي من برا. Il faut commencer de l'extérieur وتروحي l'intérieur. L'intérieur هو اللي حيلملك كامل هادوك les défauts، يتلموا لك في الداخل كي ديري le carton هذاك باش نكملوا به la finition. Bon، انا ما نقدرش نسرع الفيديو هذه، ما عنديش هذوك les options تاع نسرع les vidéos et tout ça. Du coup je vais travailler، ما نهضرش بزاف حتى نكمل التغلاف تاعو هذا. Alors هكذا، قول ما نهضرش بصح نهضر هكذا. دوك تفهمي وعلاش بديت من برا، نعطيك c'est-à-dire des astuces pour faciliter la tâche باش ما تمليش من الخدمة هذه. كاين اخوات اللي يعني كيما surtout في الورد ما عرفتش تحرق، خلاص قالت لي ما نزيدش نخدم يعني la décoration بالورد، نخدمها ب les galons et tout ça. Non، il faut pas lâcher prise، il faut aller doucement، تروحي بالعقل، ما كاش اللي زاد معلم. والقناة راني نحاول يعني moi le problème c'est كي يكونوا les vidéos طوال، parce que على بالي الناس ما تحبش les vidéos طوال، تحب تاع خفيف ظريف ولا تاع c'est-à-dire parler juste pour parler. بصح حاجة اللي باش يعني تعلمي ولا il faut prendre le temps، il faut bien expliquer، il faut c'est-à-dire خصوصا في الواقع كي كنت نقري des gens et tout ça يقولوا لي on voudrait bien نديرو un commerce، c'est-à-dire on voudrait faire quelque chose، ماشي رانا نتعلمو هكاك برك. حبوا يديروا مشاريع، يعني الطباق تاع الحنة هادوك، les serre-têtes، les je sais pas انا، كاين في l'habillement aussi، كاين des broches، des accessoires et tout. كاين طباق تاع الحنة كيما قلت لكم هكذا، السلل تاع الحلوة تاع العراس. Alors il faut prendre le temps pour وهاد ال domaine يحب l'innovation، ما لازمش copier coller هذيك، c'est pas la peine. لازم une fois que vous apprenez الطريقة لازم تبدعي في الخدمة تاعك. Faut pas copier coller copier coller حتى on a l'impression بلي كاينه وحده برك اللي تخدم في الورد ولا يتخدم في هذيك الحاجة ولا في الطباق، mais au fait c'est beaucoup، il y a beaucoup de gens qui font ça. Mais puisque c'est une seule touche ou une seule فكرة, on a l'impression بلي. Alors, je vous conseille de تتعلمي تاخدي une technique. Une fois تاخدي la technique هذيك, vous allez commencer à créer des choses, c'est-à-dire تعودي ديري les تبدعي يعني تعودي ديري les créations تاعك. C'est ça l'idée. Voilà, نتحصلوا على هذا الشكل. واش نديرو دوكا؟ دوكا on va commencer à travailler de l'intérieur. شوفي بلي الخدمه كي تكملي من برا هي الواعره، l'intérieur راح يجيك ساهل. Voilà, il faut bien coller. تشدي مليح هكذا تخليه ينشف. Après, on va commencer à faire les finitions de l'intérieur. دوكا نبداو هكذا، نبداو باليد وين جهه اليدين ونروحو هكذا. راك تشوفي كي نجبد هكذا il est maniable وتجيني سهل. خلاص هنا دوكا نخدم كيما نحب de l'intérieur. نبدا ندير هنا في السيليكون، هنا في هاد le côté هنا في الحيط هكذا، ونبدا نلصق في القماش تاعي. ومن بعد هذيك القاعده اللي خدمتها هي اللي حدير لي la finition. Donc تشوفي يجيك un très beau travail, très simple. تقدري ديريها même pas en une heure، في ساعه برك تكوني موجده les fleurs ولا un joli galon aussi تاع القبايل، هادوك يديروهم في الجبل تاع القبايل aussi, c'est très joli. Une fois ديري تلبسي الغربال تاعك هذا، bon, je m'excuse pour le désordre. Une fois تلبسيه من بعد mais automatiquement يجوك الافكار، تحبي un galon، تحبي des fleurs، هذاك الشيء راهو راجع ليك نتيا. يعني حاجه اللي تجيك سهله. قلت لك تقدري ديري زوج ولا ثلاثه، واحد pour les fruits، واحد pour les bonbons، واحد pour, je sais pas, les amuse-gueules هادوك. تقدري كاين الغرابل الصغار، ديري صغير ديري كبير de la même manière اللي راكي تشوفي فيها هكذا. Bon, on va coller هنايا aussi هكذا هادو كامل. راني نحاول نزرب، ها je fais de mon mieux. ساعفوا شويه الحاله، ان شاء الله تكون النتيجه مليحه يعني ترضيكم ان شاء الله. هكذا voilà. هذا غربال le grand, je sais pas لا غربال ولا سيار ولا خراج ولا المهم واحد فيهم. تقدري تشري صغير aussi وتخدمي de la même manière هكذا. وهاد القماش تاع فوتون فيه بزاف les couleurs، فيه le bleu roi très joli، فيه le bleu، فيه بزاف الالوان، فيه le rose, le vert، الالوان اللي حبيتيها وغو تاعك تلقايهم. En plus, je crois qu'il fait 60 000 aussi, 600 dinars, 60,000, الله أعلم. هكذا شوفي النتيجة، elle est très belle, ça prend pas beaucoup de temps. ها كيما راكي تشوفي فيه، ها il a l'air d'un طبق، يشبه للطبق. وشفتي بلي avec des chutes, c'est-à-dire ça va pas coûter grand chose. شوية l'éponge وغربال مصدي، شويه تاع فوتون et le tour est fait. هكذا هكذا. نسيو ما نديروش بزاف السيليكون باش ما يخسرناش الحاله. Alors هنا واش ندير، نحاول نغطي كامل هادوك الشوائب هادوك pour faire un joli travail. تحبي كذلك تلبسي الغربال تاعك ومن بعد باش ديري la lance، هذاك الشيء ثاني تقدري يعني pour avoir un meilleur résultat. انا هنا قلت لك راني في ال live، alors les dégâts فيها هكذا. Comme ça. Bon الاخوات اللي راهم يتابعوا فيا من مصر، اخت شيرين ونجاح والفه، الفه تونسيه تقدر تفهم français، بصح شيرين ومش مع الفا français c'est pas, mais تبعوا اليدين كيفاش راهم يخدموا راح تفهموا. Voilà, comme ça à la fin on aura ça ان شاء الله. هاي ليك، شوفوا واش نديرو دوكا بهاد القاعدة اللي خدمناها، هي اللي حددنا la finition كامل. Oh, je m'excuse، درنا la finition هادي تاع pour avoir un travail fini هكذا. Voilà، هكذا نحطوها هنايا كقاعده. شوفي la finition، elle est trop belle، la couleur elle est sublime، elle est magnifique. اللون شباب بزاف le grenat هذا، شوفي ما تبانش غربال. دوكا نروحو ندوزو les finitions هنا من تحت. واش نديرو باش نختصروا الوقت؟ Alors le deuxième carton هذا اللي كي تشوفي فيه، هاوليك، ديري له la même chose كيما درتي له هنايا من الداخل هذا، وتحطيه هنا في الاسفل باش ما يبانش غربال. ديري له هكذا، voilà. كي ديري له هكذا يكون مغطي bien sûr، alors il va donner une très belle finition. هنا تحبي تحطي un galon في الاسفل هنايا. هنا خليت un petit vide، faut bien تخليش les vides هادوك. هكذا تحطي un galon ولا un ruban وديري juste un papillon، un joli nœud. ما تكتريش بزاف، كما يقولوا خفيف وظريف. وهاد le domaine تاع la décoration ما يحبش يتغنجيق بزاف، c'est-à-dire faut pas exagérer trop في les couleurs ولا. هاي ليك، هاي النتيجه. شفتو، je sais pas que ça m'a pris combien de temps، ماشي عارفه شحال الوقت، ولكن هكذا. Alors, qu'est-ce qu'il faut faire؟ Il faut bien coller هنايا la lance. Une fois كي نكملوا هكذا تكوليها مليح هنا من الطرفين. Bon، كيما انايا دوكا je confectionne des fleurs، alors je vais le décorer avec des fleurs. اني محضرة des fleurs من قبل، نشوفوا كيفاش نحطوهم، les manières كيفاش هادو. دوك on va les couvrir، دوك تشوفوا كيفاش je vais les couvrir. هي الاحسن قبل ما انا درت غلطه هنايا، قبل ما تلصقي la lance il faut la couvrir باش تجي كامل finie. بصح انا je peux rattraper، si jamais الاخوات يديروا la même erreur que moi، on verra comment on pourra rattraper هاد les défauts هادو. واش نديرو une fois qu'on aura ça؟ هاكي تشوفي هكذا راهم يشبهوا هذوك الطبق تاع التركيات الاتراك وكامل، mais c'est حنايا c'est à l'algérienne، à l'algéroise، غربال en avant. هكذا. Alors شوفوا les fleurs هادو اللي كنا قمنا بهم من الاول، ها درناهم déjà. Les couleurs que vous voulez، c'est-à-dire essayez de voir des couleurs اللي يخرجوا على اللون هذا. وهذه la feuille تاع la gélatine اللي درتها في الفيديو، ça fait 2 jours de ça برك. Alors هنا ça fait trop soirée، يعني هنايا ça fait pas يناير et tout، هنا ça fait trop fête. بكون ندير هكذا، انا ما نديرش هكذا، je vais essayer d'être trop simple. دوك نجيب لكم، bon، نوريكم الاخر la finition كيفاش خرج لي à la fin هكذا من الفوق vue de. هاوليك، ان شاء الله يكون واضح. هكذا شوفي، هاوليك هكذا، وها شوفي من الداخل il est bien couvert هكذا، وعمري حلوة en avant هكذا. Je vais essayer de rabattre un petit peu l'abat-jour باش يبان مليح. واش ندير دوكا؟ ناخذ الورود تاعي، يعني نحضرها، يعني هادو كامل الورود اللي كانوا درناهم في دروس. Alors c'est toute une corbeille de fleurs. شوفوا الله يبارك، c'est-à-dire نحضرهم انايا وين كي نحتاجهم يعني يكون يجيني ساهل الخدمة هكذا. Bon, on va choisir des couleurs اللي شوفوا هادي elle est très belle، je trouve qu'elle est belle. La couleur تاعها تليق مع le grenat هذاك. Alors شوفوا كيفاش تقدروا تزينوا هاد la petite corbeille. تحبوا ديروا، c'est-à-dire pour ne pas نغنجقوها بزاف، c'est-à-dire ça va faire trop chargé ولا. الله يبارك، يبارك فيك اخت ريان نعمان، ما شاء الله. جاء قبل وقته عند الملكة ان شاء الله. Alors انا كاين اخوات، merci beaucoup pour le عطاولي، هذا شرف ليا. كي كنت نعلم على الفيسبوك عطاوني لقب تاع ملكة الورود، هادشي اعتز به جدا و merci beaucoup، يعني يشرفني هاد الاسم هذا، وان شاء الله يعني نكون صح ملكة الورود باذن الله، يعني بالمساعدة تاعكم والدعم تاعكم ان شاء الله. Bon، نديرو هاد la fleur، تحبي ديريها juste هنا، شوفي وحده فقط، انا je suis pas trop، ما نحبش la charge بزاف. Bon، نديرلها هاد la petite broche comme ça. لازم تحبي ما ديريش les broches باش ما ça fait pas trop fête ولا trop bling، خليها simple هكداك. انا عجبتني كي parce qu'elle est beige و le beige il casse bien avec le il casse، ندير لكم شويه الضوء، il casse bien avec le grenat. الدنيا ظلمه هنا parce qu'il y a trop de soleil aujourd'hui، وانا le coin تاعي تاع le travail جاي في جهه dans ma chambre شغل مقابل الطاقه، du coup je m'excuse pour l'éclairage. قلت لكم هذا هو le live هكذا. شوفوا، نقدروا نديروا له هنا هكذا، juste ça، juste ça، وما تزيديلوش. تقدري ديري وحده منا هكذا، c'est-à-dire on va décorer qu'un seul côté. صافي، نخيرو كامل les fleurs اللي توالم le bouquet اللي يوالم. هيا نديرو le grenat، شوفي، مع le beige نديرو un petit ensemble، c'est-à-dire نسقو مع ب les couleurs اللي يخرجوا مع بعضاهم هكذا. هكذا. Voilà. هكذا. On va préparer notre bouquet d'abord. Non, je tourne pas l'appareil. Merci. Hala Sista, بارك الله فيك. Merci beaucoup. وانتي تستاهلي، واش نقول لك، تستاهلي ألف قبلة من عندي وألف merci، mille merci. شكرا كاع الاخوات اللي راهم يديروا في التعليقات الجميله، ولا غير بهم اللي راني نكمل، parce que y a des moments وين c'est-à-dire j'étais très déçue un petit peu، قلت ما نقدرش ندير قناه، يعني ما انا لست لها كما يقولوا، ولكن كي نشوف هذوك التعليقات، خصوصا الاخوات كي يدخلوا جدد هكذا et tout، je dis pourquoi pas، يلاه نزيدو، on va avancer encore. يعطيكم الصحه، كل وحده باسمها. حالة سيستا كاين، bon خلينا هذوك ألفة ألفتين عندي، البنات تاعي اللي كانوا معايا في الفيسبوك déjà وكانوا يتعلموا عندي déjà، وكاين الاخوات اللي راهم جدد، ممكن نعرفهم وممكن ما نعرفهمش. Merci beaucoup pour votre الكلش، ال commentaire، نسبة المشاهدة، الله يبارك ما شاء الله. ما كنتش نستنى في هذه النتيجة خصوصا الأيام الأولى. Bon، كاين الدعم هذاك تاع القناه، نتوما راكم تعرفوه كيفاش، c'est-à-dire je pense avec les partages ولا بالتعليقات ولا بالمشاركات ولا. J'espère que القناه هذه تلحق المستوى تاعها. Alors واش نديرو؟ قلت لكم on va préparer le bouquet تاعنا. شوفي هنايا كاينه وحده grenat، هادو كامل des fleurs qu'on a fait déjà، ونحطوهم كاين هاد النوع من الورود، هادو تاني ان شاء الله prochainement je vais faire une vidéo عليهم. المهم ناخذ الورود هكذا يكونوا en beige et en grenat، des couleurs اللي يكونوا يعني تحبي تحطيهم هنا هكذا et ça va faire ça. تحبي sur un côté كيما انا قلت لك، راح نحاول اني je vais décorer qu'un seul côté. Voilà، ندير شويه هنايا سيليكون هكذا، ورود هادو bien sûr نكونوا محضرينهم، ونحطو هنا هكذا ونبداو et on commence à composer le bouquet تاعنا هكذا، غير بالعقل برك، avec des couleurs اللي متناسقين هكذا. كيما هادي نحب نزيدها هنايا هكذا، elle est du grenat، c'est-à-dire ton sur ton aussi، c'est très joli. نحب نحطها هنا هكذا، نزيدها هنا من الفوق. ما يعني حاولي انك ما تلصقيش مباشره، ولا كان تحبي تغيري رايك ولا تقدري، يعني تقدري بكل سهولة هكذا. Et puis واش نزيدو لها aussi؟ نزيدو لها وحده باج هنا هكذا. قلت لكم هذاك الشيء راجع ليكم، faut travailler à votre goût. هكذا في الاخير نتحصلوا على هاد السلة هذه اللي خدمناها من غربال. تقدري تضيفي لها هاد الانواع من الاوراق اللي تلقايهم ولا تخدميهم في الدار. يعني درت لكم فيديو كيفاش نخدموا هاد الاوراق هادو. تحبي تزيديها هنايا هكذا، ها هكذا. Ça va faire ça, une très belle corbeille. هكذا طريقة بسيطة جدا، أشياء غير مكلفة كما راكي شفتي. هكذا تحبي تزيدي لها الأوراق اللي رانا درنا des vidéos على الأوراق هادو، خدمناهم déjà مع بعض. تحبي تزيديهم لها هكذا pour rester toujours dans le ruban. هكذا حاولي تخدمي عدة أوراق هكذا وتحطيهم هنايا مباشرة. يعني faut composer le bouquet d'abord باش تروحي للتغليف تاع السلة، لانه ساهل التغليف تاع السلة هذه، ما شفتو بلي ما يطلبش وقت كبير. في الاخير نتحصلوا على هذه النتيجة. دوك نشوفوا كيفاش ان شاء الله برك الاضاءة تكون واضحة. Je sais que c'est un peu flou et tout، mais الله غالب، قلت لكم avec les moyens du bord. Voilà، pardon. هذا هو le غربال تاعنا اللي درناه نهار اليوم هكذا. Je vais corriger فقط هذوك les erreurs que j'ai fait، وحاولي انك ما ديريش la même erreur. Il faut la lance تاعك تغلفيها d'abord باش عادك كما يقولوا تواسيها، تحطيها على السلة تاعك. انا pour rectifier، qu'est-ce que je vais faire؟ Je vais faire des carrés de هكذا ونحاول نلصقهم لتما pour cacher هذاك le vide، هذاك le carton باش ما يبانش. Voilà، tout simplement. ما تنسايش تحرقيهم هكذا. On va cacher هكذا de cette manière. تحطي السيليكون هنا من الفوق وتحطيها هنايا هكذا. وهذاك le surplus avant، علاش انا ما نحبش نكولي القاعدة، نخليها هي الاخرى باش en cas يكونوا des كيما راكي تشوفي هكذا des erreurs ولا je peux me rattraper. ندير وحده منا والثانية من هيه، ومن بعد نغلق بهذيك القاعدة هي اللي تعطيني une très belle finition. Voilà، alors ما تكوليش القاعدة، خليها هي الاخرى كامل هكذا. شوفي نحط هاد هايليك هكذا، c'est comme si rien n'était هكذا. ونحط القاعدة تاعي هكذا. هاي ليك la corbeille تاعنا لنهار اليوم. ان شاء الله تكون الفكرة عجبتكم. و هاي ليك هكذا، هذه من الداخل باش تشوفيها كيفاش خرجت. Voilà، ان شاء الله الفكرة تكون عجبتكم. Merci pour votre suivi. نشكر الاخوات اللي كانوا معايا، راكو 6 ما شاء الله. Merci pour vos commentaires، ونتلاقاو ان شاء الله في فكرة اخرى باذن الله. وارجو دعم القناة باش تلحق الاخوات اللي راهم حابين يعني يدخلوا لهذا المجال. وتكبر القناة بكم باذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.